أعزائي الطلبة، السلام عليكم. راح نكمل محاضرتنا على الكومبلكس نمبرز بعد ما أخذنا فيديو 2 على الكومبلكس نمبرز. نجي على تطبيقات قلنا الكومبلكس نمبر. أيضا عندنا موضوع اليوم جديد الباورز. هنا يقول if n is negative if positive integers، لأن إذا n هي plus and positive integers we may apply the product formula in equation 8 to find أنه لو تباوع على z to power n equals z dot إلى n is fraction number of factors. هنا مثلا z 1 2 3 4 حسب هذا يسموها الفاكتورز. with z equal r to power e I theta. قلنا z هو complex number والr هو الفكتور أو القيمة e to power I theta اللي هي complex number. هنا يقول إذا عندنا z to power n، معنى شنو هذا ال n؟ لو تباوع ال n عوضنا عن الزد r e أس I ثيتا بين قوسين ل n. هنا ل n شنو تأثير بالبرنامج بالمعادلة؟ n سمنت معناها ال r هو to power n، ال r to power n e to power I ثيتا 1 زائدا ثيتا لحد number of n. شوف إذا عندنا n راح يستمر هالقد، معناها إذا عند 3 عندنا 3 ثيتا، إذا 4 عندنا 4 ثيتا. أو نعوض ممكن نختصرها إنه z to power n r أس n e to power I n ثيتا. length r قلنا هذا قيمة ناخذ الحد المطلق مع z is raised to the nth power and the angle theta is argument of z multiplied by n. if you take r1 in equation 9 إذا r كان 1 معنى هذا راح يروح هذا الفقرة we obtain يسموها ثيورم جديد اللي هو دي مايفرز ثيورم. هذا الثيورم مايفري ثيورم هي عبارة عن إنه كوساين ثيتا زائدا اي ساين ثيتا to power n equal كوساين n ثيتا زائدا اي ساين n ثيتا. لو تباوع ال n إذا كان عندنا زاوية يصير multiplied by the angles. n هنا مضروب by ثيتا، هنا multiplied by ثيتا. هذا الدي موفري ثيورم هي أحد تطبيقات الكومبلكس نمبرز، وموضوع مهم مستقبلا راح تحتاجوه بالصف الثالث أو الرابع. If you expand the left side of Dumouvre equations above by binomial theorem and reduce it to form 8 plus ib, we obtain formula for cosine n theta and sin n theta as polynomial of degree n in cosine theta and sin. هنا ناخذ مثال تطبيقي على الموضوع لو تنتبه. and example إذا كان n if n equals 3 in equation 10 we obtain معناها مكان n صار 3 معناها راح يصير كوساين 3 ثيتا زائد اي ساين 3 ثيتا. the left side of these equations expand to cosine. هنا عندنا نبدي نحلل هذا القوس ونحل. شوف فعلا يطلع هذه النتيجة. إذا طلع نفس النتيجة معناها هذا الثيورم مضبوط صحيح، وإذا طلع ما يساوي معناها الثيورم غير صحيح. فنبدي نفتح هنا مكعب عندنا مو سكوير، فنبدي نسوي كوساين تو باور 3 ثيتا زائدا مكعب حد الأول زائدا 3 مضروب في كوساين مربع حد الأول في ساين ثيتا. هذا قانون ثابت بالرياضيات، ناقص 3 في كوساين ثيتا ساين ثيتا سكوير ناقص اي مكعب حد الأخير. نبدأ هنا لو ناخذ الكوساين 3 ثيتا. معناه شنو هنا؟ الكوساين 3 ثيتا راح يساوي العدد الحقيقي اللي عندنا هنا كوساين 3 كيوب ثيتا، وعندنا هنا 3 كوساين ساين تربيع. والساين 3 ثيتا يساوي 3 بها اي، نجي ناخذ فقط هذا بي اي وهذا بي اي. معناه هذا الكوساين 3 ثيتا يكون كوساين 3 كيوب ماينس كوساين
وكوس ساين 3 يساوي 3 ساين تربيع. فهذا قانون لو تروح على الكالكولاس راح تلقي هذا القيمة نفس هذا الموجود في نهاية كتاب الكالكولاس، وأنه هذا قانون كلش استفادينا بأنه بكل سهولة نقدر نثبت هذا القيمة يساوي هذه القيمة وهذا القيمة يساوي هذه القيمة، أنه فقط مجرد ما فتحنا القوس قدرنا نثبت بأن هذا القيمة هي نفسها left side equal right side. نستمر بالمحاضرة، ناخذ موضوع الآخر هي تطبيقات الكومبلكس نمبر اللي هو الروتس. if z equal r to power ei theta is complex numbers different from 0 and n is positive integer, then there are precisely n different complex numbers omega naught omega 1 لحد اوميجا n ناقص 1. يعني ايش قد عندنا n ناقص 1. اذا n 5 معناه نتوقف في 4، اذا n 6 نتوقف في 5. that are nth root of the z. z قلنا شنو هو الكومبلكس نمبر. to see y let y equal rho to power e I alpha be the nth root of z constant equal r to power I theta. then اوميجا n equal z. هنا الكومبلكس نمبر صار اوميجا to power n. نعوض عن اوميجا to power n اللي هو يصير رو to power، نعوض هذا القيمة عن الأوميجا يصير إذا عندنا هنا n معناه راح يصير n هنا و n هنا يصير رو to power n e to power I n alpha equal z r to power e I theta. Since both r and rho to power n are positive, that implies that rho to power n equal r. هنا rho to power n equal r. and so تاخذ ال r الرو تتخلص من ال n، تاخذ الجذر الطرفين فيصير rho to power رق square root to power n for r. هسه راح اوضح اكثر عن طريق example. هنا شو يقول if is the real positive nth row for r for the argument although we cannot say that n alpha and theta must be equal, we can say that they may differ only by integer multiple of 2 pi. That is n alpha equals theta plus 2k pi. شوف هنا 2 باي يعني 360، كل ما ازداد الزاوية 360 نفس النتيجة. الكي شنو هو؟ مرة صفر بلس بلس ماينس 1 بلس ماينس 2 and so on. Therefore نحصل على قيمة الفا نقسم على n طرفين المعادلة، قسم على n راح يصير 1، إذا يبقى الفا هذا يصير على n و 2k باي على n. This is as the nth all the nth root of z equal r us I theta are given انه هذا الروتس قانون مال الروتس لحالة الكومبلكس نمبرز جدا مهم. هذا القانون تستفادون منه جدا في حل الدوائر الكهربائية مستقبلا، موضوع كل مهم في الرياضيات شلون تحل الروت في حالة الكومبلكس نمبرز. هنا عندنا r تعوض عن r للآي ثيتا أخذناه سابقا يساوي الاكسبوننشال I كوس اللي هي الزاوية الأولى شنو هو؟ مكان الألفا ثيتا over n زائدا k 2 pi over n. This is the alpha. الكي وقلنا فوق شنو هو المقدار مالته؟ صفر زائد ناقص 1 زائد ناقص 2 and so on. هذا معادلة أخوان الطلاب، يعني هذا المعادلة تحفظها حفظ لأن تحتاج في حل التمارين. راح أعطيك بعدين homeworks قانون 11 زائدا القانون اللي أخذناها قبله القانون اللي أخذناه قبل هذا الموضوع لو تنتبه. قانون 11 قلنا وقانون هذا قانون الروتس وقانون الباورز، هذين قوانين كلش مهم لازم تحفظوها حتى تستطيعون تحلون تمارين. وراح أعطيكم بعد المحاضرة الرابعة راح يكون عن هوم وورك وتبدون تحلون الأسئلة بالفيديو الرابع. هسه نجي على نكمل المحاضرة.
There may appear to infinity many different answers corresponding to the infinity may possible value of k, but k equal n plus m give the same answer as km. يعطيك نفس القيمة إذا كان km in equation 11. Thus, we need only take a constitutive value for k to obtain all different nth roots of z. For convenience, we take k equals 0, 1, 2 لحد n ناقص 1. هنا شو يقول لنا all the nth root of the r us to power I theta lie on the r circle centered on the origin and having radius equal to the real positive nth root of r. One of them has argument alpha equal theta over n. The other لو نجي على الرسم يكون أوضح. هنا تباوع الأوميجا 1 والأوميجا 2 شنو هو والزد هو قلنا الR to power I theta. Spaced around the circle each being separated from neighbors by angle equal to pi over n. يعني كل زاوية راح يزداد 2 pi over n. يقول لك الفيجر A3 اللي هو هذا A30 illustrates the placement of the three cube roots omega naught, omega 1, omega 2 of the complex number z equal r to power I theta. هنا شوف أول زاوية الأوميجا نوت وهي عبارة عن ثيتا على 3 ضربناه في شي يقول لك هو 2 باي over n 2 باي over n معناه هنا ال n3 ضربناه في 2 باي على n هذا الزد والr. الأوميجا 1 لو تباوع على الأوميجا 1 صار عندنا 1 over 3 والأوميجا 2 نضربه في 2 باي over 3 and so on. وهذا 2 باي over 3 من لهنا من أوميجا 2 إلى أوميجا 1 ومن أوميجا 1 إلى أوميجا 2 1 نوت أيضا 2 باي over 3 ومن أوميجا لأوميجا 2 في التباوع متقسمة بالتساوي حسب 3 أوميجات كل واحد يكون مسافة بيناتهم 2 باي over 3 2 باي over 3 و 2 باي over 3. هذا هو معنى أنه 2 باي over n لأن هنا قلنا ال n3 قسمنا الدائرة على 3 the roots of cube the root of the 3 cube roots of z equal r us I theta. هنا نحل example. Find the fourth roots of minus 16. Solutions. As first step we plot the numbers equal minus 16 as argand diagram A31 and the example. هنا نتباوع بين 1 و1 باي على 2. هنا عندنا 4 أوميجات فبيناتهم باي على 2 باي على 2 باي على 2. نجي نحل السؤال. شيل السؤال find the fourth يقول لك 4 يعني 4 أوميجات ناقص 16 الروت مالتها. معناها شنو هنا؟ يقول لك we plot numbers minus 16 in our figure. هنا لازم 16 تتباوع على هذا انه كل زاوية يكون باي على 4 باي على 2. هذا هو ناقص 16 arguments. We determine the polar representation of r with I theta z ناقص 16 r 16 والثيتا باي. one of the fourth root 16 to pi I pi is 2. هذا السؤال نعطيك السيستم بالجواب 2 I pi على 4 by successive addition of 2 pi over 4 pi على 2. نضرب السؤال في 2 pi the argument of the fourth hence. هنا مفتاح الحل ايش قد يقول لك الأوميجات بداية إذا قال لك 4 فمعناها ناخذ 4. أعزائي الطلاب راح أكمل السؤال هذا بعد هذا الفيديو نحل. أرجو أن تتابعون وياي تقرون حتى أقدر أحلكم هذا المثال 5 بالفيديو الرابع. راح أحل هذا الموضوع لكم
وتنتبهوا يا رجال.